اللهم لك الحمد لك الشكر. حنا على بالك عباك كاينه واحد العقلية، خطرات كي تتواضع بزاف هكذا، خطرات يحبوا ياكلوك هكذا، في surtout هادو زعما اللي دار فيزا وراح حوس وشاف، يطيح عليك بطاطا خشينه، ومن بعد ملي تقول له انا عايش في المانيا يقول لك صح، عليه تزوخ عليا مع الاول. تسمى لو كان ماشي انت تقول له عايش في فرنسا ولا في المانيا ولا في لوكسمبورغ ولا في الدنمارك ولا مباليش، تسمى ياكلك. المهم الله يهدينا، التواضع مليح خاوتي، ولا حاشاكم اللي تتكبر غير الزبل حاشاكم. المهم هذه هي مدينة برايزا، خرجنا على برا شوية. ربي يحفظكم ويعطيكم الخير. وهاليك State of America، United States of America. انا وصلنا لامريكان يا معلم، من الالمان سبحان الله قال له هيا صلوا على رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله.